نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عمليتين عسكريتين نوعيتين. الأولى استهدفت مطار بن غوريون التابع للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا في فلسطين المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2. العملية الأخرى استهدفت محطة الكهرباء جنوبي القدس المحتلة بصاروخ باليستي نوع ذي الفقار، وقد أصاب الصاروخان هدفيهما بنجاح بفضل الله. وقد تزامنت هذه العمليتان مع عملية مشتركة للقوات البحرية والقوة الصاروخية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية، استهدفت حاملة الطائرات الأمريكية USS هاري ترومان بعدد كبير من الطائرات المسيرة والصواريخ المجنحة أثناء تحضير القوات الأمريكية لشن هجوم جوي كبير على بلدنا. وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله، وتم إفشال الهجوم الجوي الأمريكي الذي كان يحضر له على بلدنا بفضل الله وتأييده. الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام. لبيك يا أقصى. ثبات مسلحة، الشعب كله جاهز وفي أتم الاستعداد، الشعب كله متدرب على كل المهام. الله أكبر، الموت لأمريكا.